خاوتي، واحد ال question في بالي، المغرب راهو يشهد تدشينات بالجمله، تدشينات تاع المشاريع بالجمله. وصلوا يدشنوا ربعة ملاعب في une semaine، وخلي هذاك ملعب الضربة القاضية حسن الثاني اللي 110 120 الف متفرج. تدشينات بالجمله، ما فهمتش. المغرب ماشي بلد زعما اللي غني جدا ولا بلد عادي normal، هو يدير انشاءات عالمية وتدشينات بالجمله. سؤال يطرح نفسه، كيف قدروا يديروا هكا؟ على بالي باللي عم يصنعوا اجزاء السيارات، عندهم فلاحه، عندهم سياحه، بصح ماشي الدرجة هذه. نشوف دول عظمى ما يقدروش يديروا هذه الملاعب في فتره وجيزه، 8 شهور تصيب ثلاث ملاعب منا، اربع ملاعب منا. ملعب اوكي، ملعب تاع l'hockey وداروه بالعامي. بسم الله ما شاء الله، باش يضربهم بعين. mais المغاربة يجاوبوني كيفاش الاستفسار هذا، جاوبوني على الاستفسار هذا يا parce que بزاف هم يبعثوا لي.